طيب ايه رأيكم بقى نقلب الجدول ده ازاي؟ يعني نخلي الأدب والاحترام اللي الولد بيعملوه، السلوك المهذب بتاع الولد هو اللي لما بيعمله انا بكون فيه سريعة، استجابتي سريعة، بسيب كل اللي في ايدي وبجري بشوف هو عايز ايه. لكن لو تعامل معايا بشكل غير مهذب، عض نفسه، ضرب نفسه، كسر حاجة، قطع حاجة من على الحيطة، قطع حاجة، عمل اي حاجة من الحاجات الكارثية بتاعته دي، فساعتها يبقى رد فعلي بطيء، استجابتي بطيئة. انا عايزه اقولك حتى وانت بتروحي له عايزه تبقى ماشيه بقمه البرود اللي في الدنيا بجد والله. فبالطريقه دي الولد هيبقى عامل ايه؟ لا انا لما بتعامل بشكل غير مهذب ماما بتبقى استجابتها معايا ضعيفه، بتبقى بطيئه معايا. ولما بتعامل باسلوب مهذب لا ماما بتسيب اللي في ايديها وبتجري تشوف انا عايز ايه. تعالوا كده ناخد بالنا من الجدول اللي قدامنا ده. الحدث الاولاني يعني حاجة حصلت الولد عملها، تمام؟ اللي اللون العمود الغامق ده هو ده اللي الولد عمله. يعني ايه؟ يعني مثلا عض نفسه، ضرب نفسه، قطع حاجه، جرى في الشارع، كسر حاجه، وهكذا. تمام. هنا رد الفعل الولد بصوا عامل ازاي، يعني حاجه بسيطه، يعني مثلا مجرد ان هو عمل حاجه بسيطه، مش رد يعني مش حاجه كبيره قوي. فهنلاقي هنا رد فعل ماما العالي قوي، ان هي جرت عليه بلهفه جامده قوي، سابت الحاجه اللي في ايديها وجرت عليه وشافت فيه ايه. انا حاسه ان ابني عمل كارثه كبيره، حتى يعني مجرد الولد عمل حاجه بسيطه مش حاجه كبيره قوي. طيب نيجي نخش نشوف على الحدث التاني. هنلاقي هنا بقى نتيجه رد فعل ماما الكبير، تمام، هنلاقي ان الولد عمل حاجه. شوفوا الحدث عمل ايه بقى، اعلى كمان، اعلى كمان في ايه؟ ان هو قطع حاجات اكتر، ان هو اتغضب اكتر، صوته علا اكتر. تمام. وهنا برضو رد فعل ماما شوفوا عليه ازاي برضو. طيب هنا بقى لما برضو الولد لقى نفس رد فعل ماما في الحدث الثالث، هنلاحظ هنا ان الولد رد فعله بقى عالي جدا جدا لدرجة انه وصل لنفس رد فعل ماما. تمام. تعالوا نشوف الشكل رقم 4 ده. شكل رقم 4 بيقول ايه؟ احنا قلنا خلاص ان العمود اللي هو الاسود هو ده رد فعل الولد. بصوا هنلاقي هنا الولد رد فعله عالي قوي. لما اقول رد فعله عالي قوي زي ما ذكرت قبل كده يعني في غضب، مش مجرد غضب، لا ده عمل حاجه سيئه جدا. طيب العمود اللي جنبه اللي هو العمود الابيض القصير ده، لاحظنا هنا بقى هنلاقي ماما رد فعلها ايه؟ رد فعل الاستجابه بتاعتها استجابه ضعيفه، ما جرتش عليه، ما قالتلوش مالك حبيبي فيه ايه، طب تعالى وخدته في حضنه، لا استجابتها ضعيفة جدا. حتى مشيتها كانت ضعيفة ان هي تروح له عشان تشوف هو عمل ايه، استجابة ضعيفة جدا. طيب السلوك اللي بعده او الحدث اللي بعده هنلاقي ان سلوك الطفل ده قل. فاكرين المرة اللي فاتت كان سلوك ماما عالي، فهنلاقي هنا رد فعل الولد كان كل مدى بيعلى. لكن عشان سلوك ماما او رد فعلها قليل، فنلاقي ان كل مدى سلوك الولد بيقل لغايه ما يوصل لنفس رد فعل ماما اللي هادي زيها. تمام. فنلاقي هنا في الحدث الثالث سلوك الولد بقى نفس سلوك ماما. يعني ايه؟ يعني كل مدى عمال يقل. لو جينا بقى للشكل رقم 5 هنلاقي في الحدث الاولاني الولد اتعامل بشكل مهذب، فرد فعل ماما بشوفوا عاملين ايه. رد فعل ماما لما الولد يتعامل بشكل مهذب، برافو شاطر، انت مثلا اتكلمت بهدوء، انت معلش صوتك، انت طلبت من ماما الحاجه اللي انت عايزها بادب، برافو عليك، وايه وعززته جامد. طيب لما نيجي نشوف الحدث التاني الولد عمل ايه؟ سلوكه الطيب المهذب زاد اكتر، فماما برضو رد فعلها عالي جدا، برافو عليك شاطر، وهكذا. انا طبعا قلت لكم الاحتفال كان ازاي، وده كان اخد حلقة لوحده. تمام. طيب في الحدث الثالث هنلاقي هنا كمان بصوا السلوك المهذب بتاع الولد زاد اكتر، ورد فعل ماما شوفوا عمل ازاي، فالاتنين هنلاقي زي بعض. اتمنى الموضوع يكون وصل لكم. تعالى ادوكم مثال علشان يوضح اكتر كمان. هندي مثال لبنت اسمها ميشيل. راون كان في جلسة مع البنت دي في البيت عندها. طيب ميشيل دي كانت دايما في وضع غضب لما بتعوز حاجة، يعني مثلا ما بتروحش تشاور على الحاجة اللي هي عايزاها على طول، لا كانت تصرخ وتعض نفسها وغضب عالي جدا، لغاية ما ماما تيجي تشوف هي عايزة ايه وتجيبه لها. طيب راون هنا كان عايز يوقف في النقطة دي، يعني لما تيجي تطلب حاجة تتكلم علشان تطلب. لو الولد ما بيتكلمش خالص، تمام، وبيستخدم الغضب كوسيلة تواصل، طيب احنا هنا هنخليه يشاور.
شاور على الحاجه اللي انت عايزها وانا هجيبها لك، من غير ما يغضب ومن غير ما يصرخ ومن غير ما يعمل اي حاجه. صرخ وعمل خلاص انا ما بجيبش. طيب شاور، انا بجيب، لا انا مش بجيب، ده انا بجري بلهفه اكنه، بصوا ده بقى حدث كويس، فانا بجري بلهفه، برافو شاطر، وبجري في ساعتها. هنا ميشيل كانت بتستخدم الغضب وانها تعض نفسها. طبعا احب جدا لما اجي اتعامل مع ابني اذا كان اوتيزم بقى او غيره، يعني دايما تخلي الراس قصاد الراس. يعني البنت مثلا حاجه صغيره كده، فانا هضطر ان انا انزل بحيث ان انا اوصل للمستوى بتاعها. فروان عمل كده وقال لها انا مش فاهم انت عايزه ايه. مع العلم روان فاهم كويس ان هي عايزه الدبدوب بتاعها اللي موجود على الرف. تمام. فهنا بالنسبه لروان البنت دلوقتي بتتكلم اللغه السويديه، براون مش فاهمها او عامل نفسه مش فاهمها علشان البنت توضح له اكتر هي عايزه ايه. جميل. فراون قال لها انا مش فاهمك، اتكلمي علشان اقدر ان انا افهمك واجيب لك اللي انت عايزاه. فالبنت برضو فضلت تصوت وتصرخ وتعض نفسها. قال لها انا برضو بالاسلوب ده انا مش فاهمك. وقام روان عمل زيها، بس هو مجرد ان هو قرب دراعه من بقه، بس هو ما عضش، هو بس مجرد ان هو قرب دراعه من بقه واكنه بيعض، يقول لا انا مش فاهم ده معناها ايه، يعني انت عايزه توصلي لايه. فانا هضطر ان انا هقعد هناك في الركنه دي اقعد العب مع نفسي شويه، ولما تحبي انك تتواصلي معايا استخدمي كلماتك، يعني اتكلمي علشان اعرف انت عايزه ايه واجيب لك اللي انت عايزاه فورا. فالبنت برضو فضلت تصوت وتصرخ. البنت فضلت تبص على الرف، فراون قام وجرى على طول وقال لها انت عاوزه دي. فراون مسك حاجه هو متاكد 1000000% ان البنت مش عايزاها، فقال لها انت عايزه دي. فالبنت فضلت تصوت وتصرخ تاني تبص على الرف. فهو قال لها انا مش فاهمك، برضو اتكلمي علشان اقدر افهمك. فبنت رجعت تاني تصوت وتصرخ وبعدين بصت على الرف، فجرى تاني وقال لها انت عايزه دي، وبرضو مسك حاجه هو متاكد 1000000% ان البنت مش عايزاها. رد فعلها ان هي برضو قعدت تصوت وتصرخ، فقال لها انا مش قادر افهمك، خلاص انا هروح اقعد تاني مكاني، ولما تعوزي توضحي لي ابقي كلمي علشان افهم انت عايزه ايه. وبعدين فجأة سمع كلمة دبدوب. على طول كان رد فعل راون ان هو جرى واداها الدبدوب بتاعها واحتفل بيها وسقف واتنطط وي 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 وهكذا. عايزه اقول ان هنا البنت قالت كلمه دبدوب وقالتها بشكل واضح جدا زي ما راون كان بيحكي، لكن لو ابني مثلا ما قالش الكلمه واضحه، لكن لقيت ابني بيقول على الدبدوب ده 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 ده. طيب يعني ايه ده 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 ده؟ هنا مثلا هنا المقطع الاولاني بتاع كلمه دبدوب، فالولد قال ده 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 ده، خلاص انا بجري، مش بعمل نفسي بقى ان انا مش فاهمه، لا ساعتها بجري واجيب له الحاجه اللي هو عايزها. فهنا انا بتعلم ايه؟ بتعلم ان ابني انا بديله الحاجه اللي هو عاوزها لو استخدم معايا اسلوب الاقناع والاسلوب المهذب. لكن لو ابني استخدم معايا اسلوب تاني، اسلوب الصريخ، اسلوب العض، انا مش بدي اي رد فعل، سيبيه يعيط. يعني في امهات كتير قوي تقول لي قلبه هيوجعه او هيتعب من كتر العياط. لا على فكره مش هيتعب من كتر العياط خالص، فعايزه اقول لك سيبيه يعيط زي ما هو عايز، في الاخر هتوصلي للي انت عاوزاه. راون بيحكي مره بيقول ان هو كان حابب ان هو يخرج مع والده ووالدته علشان يجيبوا له الايس كريم، وجه والده رفض ان هو مش هيقدر ان هو يخرج دلوقتي. راون بيقول ان لقى نفسه رد فعله كان ان هو روق الاوضه بتاعته، روق البيت عامه، ونظف ادواته وشال الالعاب بتاعته، وبعد كده جاب ورقه وكتب عليها اتمنى اعاده النظر في الموضوع. وكان رد فعل اهله ان هم وافقوا بالفعل وجابوا له الايس كريم اللي هو كان عايزه. عايزه اقول لكم ان فعلا رد فعل الام والاب هو عليه عامل كبير جدا في رد فعل الاولاد. نقطه مهمه جدا، لازم يبقى عندي ثبات. يعني ايه ثبات؟ يعني لما انا اقول لا يبقى لا، لا نهائي، لا بعد ما تعيط ساعتين 3، وبرده لا بعد ما تعيط 7 8 9 ساعات. يعني لو عيط ساعتين 3 مش هرجع ان انا اقوله طب خلاص خد عشان انت تعبت مثلا من كتر العياط. الكلام ده ممنوع تماما. انت اللي بتتحكمي في الولد، مش الولد هو اللي بيتحكم فيكي. النهارده هيعيط 3 4 ساعات، بكره هيعيط ساعتين بس، بعده ممكن يعيط ساعه نص ساعه، وبعد كده خلاص الولد بقى خلاص فهم ان لا عند ماما يعني لا، ومفيش اي فرار. نقطه بقى اهم من النقطه اللي فاتت، لما انا قلت للولد لا تمام انت كده برافو عليكي، ولا عندك كانت لا وتمام خالص، لكن مش معنى كده ان جده يديله
البسكوت مثلا، مش معنى كده ان بابا يديله البسكوت، مش معنى كده ان عمته او خالته مثلا تقول حرام عليك انت بتعملي ايه، لا خدي يا حبيبي. او يبقى هما كده دمروا كل اللي انت بتعمليه. لا، يبقى لا على الجميع. وتاخدي بالك جدا يكون حد بيدي للولد من وراكي، فهتيجي مثلا ام تقول لي انا بقالي يجي اسبوعين 3 الولد بيعيط نفس العياط ما بيقفش، اقول لك ان في حد تاني بيديله البسكوت وانت ما تعرفيش. طيب لما اقول للولد ما تضربش، ما تعضش، ما توقعش، كده هيسمعها عض، اضرب، وقع. طيب الحل ايه؟ الحل زي ما ذكرت قبل كده، انا رد فعلي هيكون باستجابة بطيئة جدا، وقلت لكم ازاي في الحلقة. طيب لما الولد بقى يتكلم معايا بهدوء، لما يطلب مني، لما يشدني بالراحة علشان اعمل الحاجة اللي هو عايزها، او يشاور لي، او يتكلم، يستخدم الكلام بتاعه كوسيلة يعبر لي هو عايز ايه، ساعتها رد فعلي هيبقى عالي جدا وكبير جدا، وهجري عليه واجيب له فورا الحاجة اللي هو عايزها. يبقى احنا مش هنقول لا، مش هنقول ما تضربش ما تعضش، لكن رد فعلنا هيكون هو اللي بيحدد رد الفعل الولد بعد كده. دي كانت اخر الحلقه النهارده، اتمنى تكونوا استفدتوا. اي حد محتاج حاجه يكلمني في اي وقت، انا دايما بسيب الاكونت بتاعي في الديسكريبشن. فيه كان حد طلب مني كارز او جيليام، ان شاء الله قريب جدا هعمله. كان في كمان البايلاند قريب بامر الله. في ان شاء الله مفاجاه كبيره جدا جدا، كان في ناس كتيره جدا طالبه مني حاجه معينه كده، ان شاء الله هنزلها قريب، وتبقى حلقات جديده برضو بامر الله. بس في الختام، اللهم ارزقنا الاخلاص والقول والعمل، واستخدمنا ولا تستبدل بنا، اللهم امين. السلام عليكم.